السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي وعدتكم به. قلت لكم غادي نخدموا فيه التمارين ديال لونغاج سي. كيف ما قلت لكم لونغاج سي هو لونغاج مهم بزاف. دونك اليوم غادي نعملوا دي زيكزارسيس بساطين، دي زيكزارسيس دو باز باش تفهموا اول حاجه لو تفهموا لي باز ديال لونغاج سي، يعني لو برودوي، لا سوم اكسيتيرا. غادي نشوفوا لي كونديسيون، غادي نشوفوا لي بوكل، و بوي غادي نعملوا اون سوم في الاخر ديال الفيديو. غادي نعملوا لا سوم ديال اون سيري اونتيير. دونك ما نطولش عليكم، ودابا ندوزو للتطبيق ديال التمارين. اذا دابا ندوزو للتطبيق ديال التمارين. دونك اول حاجه كنجيو لكود بلوكس، كنعملوا فايل بروجيكت. كيف ما قلت لكم كنعملوا كونسول ابليكيشن. نيكست سي نعملوا اكزرسيس. خصو يكون هذا جي ان او هو اول واحد كنجيو ليلو، وعلى بركة الله. دونك نبداو كنجبرو هاد هيلو وورد. دونك شرحنا هيلو وورد في الفيديو اللي فات. اللي ما شافش اولا اللي ما فهمش هاد هيلو وورد ارجع باش يفهم لي فونكسيون هادو اللي بالخضر، هادو هاد استديو، هاد لي بيبليوتيك هادو انت مين شنو هي اكسيتيرا. دونك حنا دابا ندوزو لتمارين اخرى. دونك ليكزارسيس الاولاني كيقول لك écrire un programme qui saisit deux entiers et affiche leur produit. Modifier ensuite le programme afin de saisir deux réels. دونك الهدف من هاد التمرين هذا الاولاني هو اذا نعملو دونك نديكلاريو جوج ديال لي فاريابل، جوج ديال لو نومبر اونتيي ناتوريل، يعني يكونوا ما كيساويوش الزيرو وطبعا ما يكونوش نيجاتيف ياك، ونعملو لو برودوي ديالهم يعني الضرب او نعملو الضرب. غير باش تعرفوا في الانت، في هذا الانت هذا، في هذا لو تيب هذا نقدروا نعملو حتى لي نومبر نيجاتيف حيتاش داخلين في داخلين. دونك اول حاجه غادي نبداو نديكلاريو لي فاريابل ديالنا. دونك نعملو ا و بي، بغينا نسميوهم اكس ايغريك ان ام ام ان اللي كان. دونك نعملو بوين فيرغول كيف ما بحال هكا. دونك نعملو برينتيف saisir A بوان فيرغول ضروري. سكانف هادي باش كنعملو بيها لوتيليزاتور باش يعمر. دونك سكانف بورسونتاج دي هكدا اند ا ضروري تعملو هاد اند ا هادي. اذا معملتوهاش طبعا ما غادي يخدم لكم البروغرام ديالكم. دونك كنجيو عاوتاني هنا برينتيف بحال هكدا نسيزير بي. دونك سيزير بي سكانف دا بورسونتاج دي ونعملو فيرغول اند بي. مزيان حتى دابا، حتى هنايا ما عملنا والو، حتى لهنايا نقدرو نكومبيليو وتشوفو شنو عملنا. دونك هنايا عملنا ا واحد جوج، هادشي اللي عملنا. دونك نافيشيهم باش يبقاو بغرضنا. برينتيف دونك برينتيف اند ا دونك ا est égal à pourcentage d, b est égal à pourcentage d. نعملو فيرغول ا فيرغول بي حتى دابا مزيان. دونك دابا خصنا قاعده. دونك هنا عندكم جوج طرق، يا اما غنديكلاريو هنا واحد سي، يا اما غادي نخدمو بهاد لي فاريابل اللي عندنا حنا. دونك حنا غادي نعملوهم بجوج. نبداو بهادي ديال سي. دونك غادي نعملو سي ايت ايكال ا فوا بي بوان فيرغول. ابخي هنا نعملو ناقصو هنا السطر باش ما يتخربقناش داكشي. ضروري تكونوا كتنظموا لي بروغرام ديالكم باش يجيكم داكشي ساهل في الشوف. دابا هادو دي بروغرام صغارين، ولكن ملي نبداو ندوزو لي بروغرام اللي هما كبارين من الاحسن تبقاو تستعملوا هاد الطريقه هادي، تنقصوا سطوره اكسيتيرا باش تسهل عليكم الخدمه. دونك نعملو برينتيف جوج هادو لو برودوي de A et P et deux points pourcentage هنا عندنا هو السي ونعملو بوين فيرغول. دونك لو بروغرام ديالنا هو هذا، نيكزيكوتيو دابا. دونك سيزيغ ا نعطيو مثلا ا 6 و ب نعطيوها 5، هما 6 و 5، لو برودوي ديالهم 6 في 5 هي 30. دونك نجربو مثلا نعملو دي نومبر كبار.
100,000 في 15 6. هيا الزيرو نزيدو نصعبو الحاجات، نعملو 64 في 5 ولا ماشي 55 4 48 3072. دونك نجيو كالكولاتريس دونك شنو عملنا حنايا؟ عملنا 64 ضربناها في 48 هاهي 3072. دونك هذا كيخدم هاد البروغرام ديال البرودوي. دونك كاينه طريقه اخرى اللي فيها غادي نحيدو هاد السي هذا نعملو نحيدو السي من هنايا ملي ما نحتاجوش ونحيدو هذا من هنايا. دونك هانتوما غادي تشوفوا كيفاش كان اكرازيو لي فالور، كيفاش كانت كتساوي واحد الرقم وترجع تساوي رقم اخر. دونك نكومبيليو بلا عملنا 64 في 48 هي 3072. دونك اللي كانت 64 رجعت 3072. هكذا كتخدم لا بروغراماسيون. دونك بدلنا الفاريابل حيت هي اصلا اسمها فاريابل. فاريابل هي واحد الحاجه كتبدل عكس لا كونستونط. لا كونستونط ما كتبدلش. اذا حتى اذا نقدروا هنا نعملوا حتى بي مثلا بي انا نشونجيو بي. دونك نكومبيليو بام. دونك 64 48 3072. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد التمرين هذا قبل ما ندوزو ليكزارسيس 2 حتى التمرين هذا مهم حتى هو. وندوزو ليكزارسيس 2 اللي عندنا فيه قالك écrire un programme qui échange deux entiers saisis, afficher les entiers avant et après l'échange. دونك هاد التمرين هذا كيطلب منا كالتالي. دونك قبل ما نبداو نشرحو دونك غيكونوا عندنا دو زونتي مثلا او بي. حنا في الاول غادي لوتيليزاتور غادي طابي غيعطينا مثلا كتساوي 5 و بي غادي تكون كتساوي مثلا 100 مثلا. حنا هذا هو المثال اللي غادي نخدمو به. حنا مور ما غادي ابري اكزيكوسيون. دونك ابري اكزيكوسيون دونك après exécution شنو خصو يرجع عندنا؟ خصها ترجع عندنا ا كتساوي 100 و بي تساوي 5. دونك هادشي اللي كيطلب منا هاد التمرين هذا. دونك على بركة الله نبداو نعملو printf saisir a deux points بوان فيرغول كيف ما عملنا قبيلاتي. انا كنعاود هادشي بالعاني باش ترسخ لكم في المخ حيت هادشي مهم بزاف. هادو هما لي باز هما الاساس ديال كلشي. يعني اذا فهمتي هاد لي باز اللي ما جي غادي يجيك ان شاء الله ساهل. دونك بورسونتاج جي دي فيرغول اند لو اي كوميرسيال نعملو برينتف بورسونتاج دي عاوتاني virgule and p virgule scanf pourcentage d virgule and p. دونك حتى دابا عملنا غير لو رومبليساج ديال لو نومبر. يعني دابا في هاد اللحظه هادي لوتيليزاتور عطا لي دو نومبر. دابا لوتيليزاتور شنو كيتسنى لو ريزولتا اللي خصو يخرج له. هو بغا ديك لي دو نومبر بغاهم يتبدلوا لي فالور ديالهم. دونك نجيو غادي نعملو هكذا نديكلاريو واحد السي. علاش غادي نديكلاريو السي؟ باش غادي نعطيو للسي غادي نعطيو له لا فالور ديال ا. مثلا دابا حنا في ديك ليكزومبل اللي كان عندنا كانت عندنا ا كتساوي عملو هنا التطبيق باش تفهموا مزيان هنايا. دونك حنا شنو كانت عندنا ا كتساوي كيف ما قلنا حنايا ا كتساوي 5 و بي كتساوي 100. دونك دابا حنا غادي نزيدو واحد السي. وهاد السي هذا نورمالمون ملي كنديكلاريوه في البروغرام غالبا كيكون كيساوي 0. دونك حنا السي في بالنا كيساوي 0. شنو غادي نجيو غادي نعملو؟ دونك دابا عندنا السي كتساوي 0. ديك السي غادي نعطيو لها ا. يعني هادشي شنو هو؟ يعني هادشي شنو كيعني السي غادي ترجع كتساوي 5 مزيان حتى دابا. بوي في السطر اللي مورا شنو غادي نعملو؟ ا est égal à b.
دونك شنو كيعني هاد السطر هذا؟ كنشبرو ا كترجع كتساوي لنا بي. شحال اللي عندنا بي؟ ا كترجع كتساوي هكذا، ا كتساوي بي اللي هي 100 حتى دابا مزيان. بوي ديك بي ديالنا كترجع كتساوي شحال؟ كتساوي سي. دونك هكذا دونك بي كنعطيولا سي اللي هي 5. و5 شكون هي لا فالور ديال ا اللي كانت الاولانيه. دونك بهاد الطريقه كنعملو ليشونج ديال لي دو نومبر. دونك في ليكزارسيس هنايا هادشي اللي طلب منا، وقال لك افيشي لي زونتيي قبل ليشونج ومورا ليشونج. دونك نعملو لافيشاج ديالهم. دونك شحال سطور هادو طن. دونك نجيو هنا نعملو برانت اف printf a est égal à pourcentage d virgule b est égal à pourcentage d هكذا a و b. مزيان حتى دابا مزيان. دابا غادي نعملو داكشي اللي كنا كنطبقوه. دونك شنو يوقع منا؟ عملنا c est égal à a point virgule a est égal à b point virgule و b est égal à c point virgule. دونك هادشي اللي كان خصنا نعملو دابا. دونك نعملو دابا لافيشاج ابخي هادشي printf. دونك a est égal à pourcentage d و b est égal à pourcentage d. دونك كنعملو فحال هكدا. نجيو هنا ننقصو سطر باش ما تدخلش داكشي هذا ضروري النظام. دونك فيرغول a فيرغول b بيان سور. دونك هنا نعملو printf باش نديطايو باش تفهمو كتر. après échange نقصو سطر وهنا نعملو printf avant échange. وطبعا نقصو سطر حتى هنايا. باش تعرفوا واحد الحاجه، من الاحسن هنا ماشي من الاحسن طبعا مزز منكم ملي تجيو تكتبوا هنايا ما تعملوش لي زاكسون. علاش؟ حيتاش لو سي ام دي ديالنا داك فين كنخدمو ما كيقبلش لي زاكسون، كيعمل تك واحد الحرف شكل. دونك دابا ندوزو للكومبيلاسيون باش نشوفو واش هادشي خدام. نسينا بوين فيرغول هنايا. دونك دوزو لا كومبيلاسيون دابا. دونك سيزير حنا كنا عطينا 5 و بي عطينا 100. ما عرفتش هادشي اللي طلع لنا هنايا شنو هو، ما عرفتش علاش طلع لنا، ولكن المهم افون ايشونج ساوتنا 5 و بي ساوتنا 100. ابخي ايشونج طن شوفو شنو وقع. برانتيف دونك هنا كنخصنا نعملو سيزير. هداك اللي وقع باش تفهمو عطانا لادغيس، عطانا هاديك لادغيس ديال بي، يعني في لا ميموار فين مستوكي بي داكشي عاود نوصلولو. دونك نعاودو هادشي سيزير بي. دونك 500 هي. دونك في الاول كانت عندنا ا كتساوي 5 و بي كتساوي 100. ملي بدلنا رجعت عندنا ا كتساوي 100 و بي كتساوي 5. دونك كنخدمو بهاد الطريقه هادي. دونك هذا هو ليكزارسيس. نجربو دي زيكزامبل اخرين. مثلا تاو 6 تعود 6 تعود 6. دونك نجربو حاجه اخرى. مثلا نعملو 100,000 واحد. دونك افون ايشونج كتساوي لنا هادشي كامل معرفتش شحال هي. بي كتساوي واحد. ابخي ايشونج رجعت كتساوي واحد و بي رجعت كتساوي هاد الرقم هذا. اذا هذا هو ليكزارسيس الثاني ديالنا. نتمنى تكونوا فهمتوا هادو دي زيكزارسيس دو باز و دي زيكزارسيس تيبيك دونك ساهلين وفهمتي فيهم. كنبداو نفهمو لوتيليزاسيون ديال السي. دونك ديزو ليكزارسيس لي موراه ماشي 3 فيها لي زاسكي هادو خصكم تفهمو وصافي. دوزون écrire un programme qui détermine si un entier est saisi est pair ou impair. دونك دابا لو بروغرام ديالنا اش كيقول لك؟ دونك باش نشرحو قبل نمسحو هادشي كامل. دونك
حنا لوتيليزاتور ديالنا غادي نقول له اعطينا واحد لو نومبر. هيجي لوتيليزاتور ديالنا غادي يدخل مثلا ان نومبر، تقول لك ايت ايكال 6. ديك الساعه لوتيليزاتور ديالنا شنو غادي يكون كيتسنى؟ دابا حنا اللي غنكريو بروغرام غنطلبوا من لوتيليزاتور دخل لو نومبر اللي خصك. لوتيليزاتور ديالنا جا دخل لو نومبر اللي خصو. لوتيليزاتور ديالنا كيقرا في تحضيريه ولا ما عرفتش فاين، خصو يعرف هاد لو نومبر هذا واش فردي او لا زوجي، بير و ان بير، ان بير و بير، المهم بحال. دونك جا دخل 6. تقول لي انا بلا بروغراماسيون كيفاش غادي نعرفها؟ حيتاش طبعا ما حنا غادي نقولوا مثلا اذا كان تقسيم 2 كتساوي هذا، يعني ماشي لوجيك. دونك شنو غادي نشبرو؟ خصنا يكون عندنا الباقي، يعني الباقي ماشي الخارج، الباقي ديال القسمه ديالنا كيساوي 0، يعني تكون عندنا قسمه مضبوطه بهذه الطريقه هذه. دونك حنا غادي نشبرو، غادي نقولوا له اسيدي قسم لي شو حسب لي الباقي ديال و2، يعني ملي نقسمو مي غادي نعمل ديفيزي بار 2 غتخرج لي 3. عندي ما نعمل بيا، يعني الباقي ديالهم غادي يخرج لنا هو 0. اذا عملنا 5 لا ما غادي يخرج لنا شي الباقي هو 0، ما عرفتش شحال غادي يخرج لنا، ولكن المهم ما خرج لنا شي 0. دونك نعملو التطبيق ديال هادشي في البروغراماسيون. دونك نعطيو انت لو هو اللي غادي نخدمو به لو ياك. دونك برانتف سيزير دونك هو لو نومبر ديزيري. دونك هو اللي غادي ندخله. سكانف pourcentage d virgule and دونك حتى الان عملنا شنو عملنا طلبنا من لوتيليزاتور يسيزي واحد لو نومبر. نقدروا نقولوا له سيزير ان نومبر باش تجينا احسن، باش يجيك شي مزيون. دونك سيزير ان نومبر. دونك اف دونك لا كان عندنا الباقي ديال و 2 دوبل ايكال 0، نعملو واحد الغلط. هادو لي كونديسيون ما كنعملوش فيهم هاد المزدوجتين ولا ما عرفتش كيعيطولهم بالعربيه. اذا يعني هاديش كتقول لك هاد السطر هذا اللي كتبت انا عاد دابا شنو كيقول لك اذا كان الباقي ديال اللي عطيتيه ليه و2 كيساوي 0، فهتكتب ان هاد السيد هذا اللي بغا يعرف غتقول له لو نومبر اللي هو اللي غادي يسيزي ايت ان بير اي بير بلوتو سمحولي اي بير فيرغول از يعني كاينه اف اذا كان، يعني سي، وكاين إلز. يعني إلز هي سينو، إلز هي سينو، وبالعربية هي يعني إذا كان هذا، إذا ما كانش برانتف لو نومبر إت امبير. نحددو شكون هو لو نومبر باش كيما قلتلكم كيجي داكشي مزيون. نقول le point virgule, où je crois on peut exécuter d'abord. Oui, donc même le 6, le nombre 6 est pair. Oui, est pair. Donc même le nombre est impair. Mais le nombre, alors c'est du pourcentage de non, mais c'est mec. Donc même هذا هذا إيبير باينة. نجربو واحد لو نومبر اخر اي امبير. دونك كان هذا هو البروغرام ديالنا بهاد الطريقه كيخدم باش كنعرفو واش واحد العدد واش زوجي او لا فردي. دونك دابا ندوزو ليكزارسيس نيميرو 5. ليكزارسيس نيميرو 5 شنو كيقول لك غادي تكتب لي واحد البروغرام، écrire un programme qui affiche le plus grand de 3 entiers saisis. دونك خصنا حنا دابا نكتبو واحد لو بروغرام
اللي غادي يعطينا اكبر لو ماكسيموم، يعني اكبر رقم في ديك لي 3 نومبر اللي غادي يعطينا لوتيليزاتور. دونك دابا حنا مثلا دونك نشرحو هادشي هذا بحال هكدا. دونك سمحوا واحد الدقيقه. دونك حنا لوتيليزاتور ديالنا غادي يعطينا هاد لي نومبر: ا كتساوي 6، بي كتساوي 10، و سي فين عاودنا، و سي كتساوي لنا جوج مثلا. دونك دابا حنا لو بروغرام ديالنا ملي غادي نيكزيكوتيوه شنو غادي يمشي قارن ا و بي و سي مع بعضيتهم، وفي الاخر خصو يقول لي بلي واحد لو ماكس كيساوي 10. دونك هذا هو اللي خصو يعمل لي لو بروغرام انا اللي غادي نكتبو دابا. دونك دوزو التطبيق ديال هادشي ديريكتومون باش نفهمو ونشوفو واش هادشي غادي يخرج. دونك اول حاجه غادي نديكلاريو ا و بي و سي 3 نومبر، و انت نديكلاريو ان ماكس. دونك printf saisir a scanf. دونك دابا نتمنى تكونوا فهمتوا هاد السطور هادو. pourcentage d virgule a printf saisir b كنكتب بسرعه مكنشوفش كلافيي مكنشوفش شنو كنكتب. saisir b scanf pourcentage d virgule b. فوالا printf خصني نشوف عندك يوقع لي الغلط بحال قبيلاتي. دونك printf عندك يعطيني لادريس. دونك printf saisir c point virgule. oh là là scanf. donc scanf pourcentage d virgule 1 c. دونك حتى دابا مزيان. دونك قلنا لوتيليزاتور عطيني ا و بي و سي. فحال دابا غادي يدخل ان سيت ويب مثلا اولا اون ابليكاسيون، غادي يجبر لي كاز خاويين ا ايت ايكال بي ايت ايكال سي ايت ايكال. غادي يجبر سيزير ا دو بوين سيزير بي دو بوين و سيزير سي دو بوين. مزيان حتى دابا. دونك دابا حنايا شنو خصنا؟ حنا بغينا هاد لو بروغرام هذا يجبرنا لو ماكسيموم. دونك غادي نعطيكم واحد لا فونكسيون كنخدمو بها بحال هكدا. دونك غادي نديكلاري واحد ماكس واحد ايت ايكال، وغادي نجي نديكلاري هنايا باش ما ننساهشي ماكس واحد. هاد ماكس واحد شنو كيساوي؟ بحال هكدا نملو قوس ا كبيره من بي. كنسقسيوه واش ا كبيره من بي، وغادي يعطينا لو ماكسيموم ياك ا بي بوين فيرغول. دونك هاد السطر الاولاني شنو كيعني؟ بحال اللي حنا كنسقسيو لا ماشين واش ا كبيره من بي، يعني وحنا سقسيناه تقولي حنا سقسيناه من بعد. اذا كانت ا كبيره من بي يعني لو ماكس واحد كيساوي ا، اذا ما كانش يعني ماكس واحد كيساوي بي. دونك كنجيو لتحت ديك الساعه كنعملو لو ماكسيموم اللي كنفتشو عليه من قبايله. شنو كنعملو؟ بحال هكدا كنقارنو دوك لو ماكس واحد مع السي، كنطرحو سؤال ا دو بوين بي. شوف واش عندنا بعدا شي غلط في هادشي. لا ماكس واحد و سي. دونك نكومبيليو كلشي مزيان. دونك printf le maximum entre ces trois entiers et de points pourcentage t ou virgule pour max. دونك نكومبيليو هادشي هذا بام نيكزيكوتيو. دونك نعطيو دي نومبر مثلا لي نومبر اللي عطيت قبيلاتي صراحه نسيتهم. المهم نعطيو 6 10
اش وقف شتي هنا نسيت هاد لو اند قلت لكم اذا ما عملتيش لو اند لو بروغرام ديالك تو سامبلومون ما غاديش يتيكزيكوتا ما غاديش يتكمل غادي يوصل لواحد لو ستاد ما غادي يفهم والو غادي يوقف وغادي يخرجك دونك نعاودو نيكزيكوتيو انا واحد لو ان زيدتو ما عرفتش علاش ما عرفتش فوقا زيدتو دونك نيكزيكوتيو كلشي مزيان دونك 6 10 لو بروغرام وقف اون اوتر فوا ها نسيتها حتى هنايا كيف ما قلت لكم كتنسى ديك لو اند البروغرام ديالك ما كيكملش دابا نشوفو طبعا دابا غادي يكمل دو خصو يطلعنا لو ماكسيموم اونتر سي 3 زونتيي اي 10 دابا نجربو نعملو 10 6 جوج 10 6 واخا 10 6 جوج لو ماكسيموم اي 10 نعملو جوج 6 10 ولا 6 جوج 10 لو ماكسيموم اي 10 دونك فيما نزلنا ديك هداك نعملو هدا وهيدا الماكسيموم هو هدا نعملو عاوتاني 6 هيدا نزيدو نتيستيو اخر مرة 0 1 2 دونك هذه هي الطريقة السهلة باش تخرجوا هاد التمرين هذا. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لا فونكسيون هادي كيفاش كتخدم، شي حاجة اللي هي سهلة بزاف وبسيطة يعني ما كتطلبش. كنا نقدروا نعملوا واحد الحاجة اخرى بحال هكذا نجربوها دابا. دونك اف هكذا غادي نعملوا اف ا كبيرة من بي. دونك شنو غادي نعملوا حنا عندنا ا كبيرة من بي، اذا كانت ا كبيرة من بي ماكسيموم دونك لو ماكس واحد ديالنا ماكس واحد غادي يساوي لنا لا إلز نعملو اف عاوتاني اف نمسحو هادو سمحولي اف اف ا صغيرة من بي يعني شنو لو ماكس واحد لو ماكس واحد كيساوي بي. دونك ندوزو دابا اف ماكس واحد اف ماكس واحد اف ماكس واحد عملت بزاف ديال لي اف ياكو، ولكن هذه طريقة اخرى اف ماكس واحد كبيرة من سي. هاد الطريقة هادي تقدر ما تصدقش، علاش؟ حيتاش حنايا كنفتشو عملنا بزاف ديال لي اف تقدر ما تصدقش تقدر ما تصدقش. هنا بعدا هنا خصنا نعملو else if عاد نبداو هنا ماكس ان كبيرة من سي. دونك حيت انا نورمالمون ما كنخدمش بهاد الطريقة، كنخدم نغاليو هاديك الطريقة اللي عملتها في الاول حيتاش هي اللي ساهلة. دونك ماكس كيساوي ماكس else if ماكس واحد صغيرة من سي لو ماكس ديالنا كيساوي سي. دونك نجربو هاد الطريقة هادي واش غادي تعطي واحد ريزولتا ولا لا. جوج 10 6 لو ماكسيموم اي 10 مزيان. نعملو 10 6 جوج لو ماكسيموم اي 10 مزيان. جوج 6 10 لو ماكسيموم اي 10 مزيان. دونك هادوما جوج طرق. هاد الطريقة هادي شوية طويلة بزاف فيها اف بزاف. طريقة اخرى اون فونكسيون سامبل كنستعملوها وكتخرج لك ديريكتومون لو ريزولتا اللي بغيتينا. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكزارسيس ديال لو ماكسيموم، ان اكزارسيس لي هو مهم. حيدو هاد لو ماكسيموم وندوزو نشوفو ليكزارسيس لي ماشي. دونك ندوزو دي زوطخ اكزارسيس. دونك هنايا في هاد ليكزارسيس هذا انا كيقول لك écrire un algorithme. دونك حنا غادي نكتبو ان بروغرام en C qui calcule et affiche le quotient et le reste de la division entière de deux nombres entiers saisis au clavier. دونك هاد التمرين هذا شنو كيطلب منا؟
قال لك خصنا واحد البروغرام كيكالكولي وكيحسب لو كوسيون يعني الخارج والباقي ديال واحد ديفيزيون بين جوج ديال الارقام. دونك ندوزو لهنايا. دونك غادي نديكلاريو دو نومبر مثلا int او بي بوان فيرغول. دونك printf saisir a deux points tan 1 scanf pourcentage d virgule and a. دونك ندوزو لهنايا الله يرضي عليك. printf عاوتاني saisir b كندوزو لهنايا scanf pourcentage d virgule and b. حتى دابا شفنا لي نومبر اللي كنحتاجوهم. دونك دابا شنو خصنا لو ريست اي لو كوسيون. حنا نبداو لو كوسيون طبعا. دونك نعملو كيو ونعملو ار. دونك عملنا ار. غادي نعملو العمليات اللي غادي كنعملوهم حاجه عاديه وبسيطه. دونك غنعملو لو كوسيون لو هو كيو est égal à divisé par b ou r اللي هو لو كوسيون est égal à b. ولكن واحد الحاجه بويسك حنا كنعملو اون ديفيزيون دونك ما عارفينش واش هذاك يخرج اونتي اولا لا. هادو يعني واش فيهم واحد فيرغول اون فيرغول اولا ما فيهمش. دونك غادي نحيدوهم من هنايا. غادي نعملو فلوت بلاتي وغادي نعملو فلوت. تقول لي علاش غادي نعملو فلوت؟ وهادي فلوت فيه لي نومبر ماشي اونتي يعني لي نومبر اللي فيهم فاصله فيهم اون فيرغول ماشي لي نومبر نيجاتيف لا فيهم لي نومبر اللي فيهم فاصله. دونك كيو والار. دونك غادي يجيو لنا printf لو كوسيون le quotient est deux points pourcentage t virgule q. حتى هنا عملنا واحد الخطأ. نعملو f ماشي pourcentage t وإنما pourcentage f. دونك نقزو ستار ونعملو هنايا printf le reste est deux points pourcentage f virgule r. دونك نافيشيو نجربو نعملو هذا. دونك خصنا واحد بوان فيرغول بحال هكدا وهنا خصنا نعملو عاوتاني ان نوت بوان فيرغول اكزيكوتيو دابا. دونك مثلا نعملو اول حاجه اللي غادي يخرج فيهم لو ريست زيرو. دونك نعملو 6 تقسيم جوج 3 0 باش ما يطلعولكمش بزاف هاد لي زيرو. نعملو حنايا دو فالور ابخي لا فيرغول. دونك دو و دو هكدا كنعملو. دونك 6 جوج هكدا. دونك لو كوسيون est 3 لو ريست 0. نعملو 5 جوج واحد. دونك لو كوسيون هو جوج و لو ريست هو واحد. دونك 50 تقسيم 39 واحد 17. دونك لو كوسيون خرجنا ان بو بيزار. وي لو كوسيون خرجنا ان بو بيزار. خرجنا لا بلوبار دو طون واحد. وي لو كوسيون كيخرجنا دائما واحد. علاش؟ دونك هنا خصنا نعملو هكدا ديفيزيون. نحيدولو هادي ونشوفو شنو غادي يعطينا. دونك 6 2 3 0 9 1 9 0 bien sûr. Donc 5 33 1 22. D'accord.
دونك نديكلاري حتى او بي دي فلوت او بي باش نعرفو فين هو لو بروبليم. او بي منهم زوما فلوت. دونك وي هنايا خصنا نملو اف، خصنا نملو اف. دونك في بقى عندنا مشكل have float and float. دونك ما يمكنلاش ينادينا فلوت فلوت، دونك هادوك خصهم يكونوا. دونك هذه الطريقه يمكن كاين شي مشكل في الكومبيلاتور، دونك ولكن بهاد الطريقه هادي كيخرج ليكزارسيس. دونك ندوزو ليكزارسيس اللي مور هذا. دونك اكزارسيس اللي مور هذا شنو كيقولك؟ يقولك اكري ان الغوريثم اولا ان بروغرام. حنا غادي نكتبو ان بروغرام كي كالكول، يعني غادي يحسب لك et affiche la résistance équivalente à trois résistances dont les valeurs sont saisies au clavier. Donc les valeurs ديال les résistances غادي يعطيهم لنا l'utilisateur. Donc brancher en série et en parallèle، يعني en série ou en parallèle. On rappelle que donc عطاونا قاعدة الأول كيساوي R1 plus R2 plus R3، والثاني كيساوي R1 plus R2 plus R3 sur R1 R2 R1 R1 R3 R2 R3. Donc un exercice simple. Donc غادي نمشيو هادشي avant. Donc نعملوهم des entiers int a b int r1 r2 r3 ونعملو حتى r en série، حيت r en série تخرج لنا هادي. و float r printf. دونك نعملو هاد printf saisir R1 point virgule scanf scanf pourcentage d virgule R1. donc كوبيو هادي فوالا نزيدو لا بوان فيرغول نكوبيوها. دونك نكوبيو هادي دونك انا نبدلو غير الارقام. دونك انا R3 هنا R2 خصنا نزيدو هنا ديك لو اند فوالا لو اند R3 R2 و لو اند. دونك دابا غادي نكتبو القواعد ديالنا هادي. هنا شنو هنا R3 دونك RC شنو كتساوي R1 plus R2 plus R3 و RP شنو كتساوي. دونك كنا خصنا نعملو الأقواس، ضروري يكون عندنا الأقواس. دونك خصنا هادي R1 plus R2 plus R3 divisé par شنو par R1 fois R2 plus R1 fois R3 plus R3 fois R2 fois R2 أقواس. donc printf la résistance en série. oh là là résistance en série et de points pourcentage d on a نعملو virgule RC virgule point virgule. كوبيو هاد لا لين هادي فوالا.
نعاودوها. حنا عندنا ريزيستونس en parallèle. Donc en parallèle, parallèle, parallèle. Voilà, donc دابا نقدروا نكزيكوتيو نكومبيليو بعدا عاد نكزيكوتيو. دونك R1 نعطيو لا باش نعرفو واش تيخرج لنا صحيح. دونك 6 3 خصها تجي 10. دونك فوالا هاديك جاتنا 0. دونك il y a un problème. Première des choses, خصنا ننقصو ستار. Deuxième des choses, خصنا نعملو un pourcentage F. Voilà, donc 6 3 1 10 0. Pourquoi 0? دونك كاين شي مشكل في الكومبيلاتور على حساب فلوت، حيت توجور كتخرج شي فالور ماشي هي هاديك. لو بروغرام راه فاليد 100%. R3 R2 دي كلشي هو هداك. دونك نجربو نعملو RP خاطينا غير الرقم الاولاني. فوالا نحيدو هاد فلوت نعملو دي. دونك نحسبوها 6 3 16 2 1 8 0. C'est vraiment bizarre. Donc انا شادين على هادي. دونك راه هكذا كتكتب هادي. ما عرفتش علاش كاين شي مشكل في هاد لي زوبيراسيون هادو، مي راه هي هادي قاعده R1 plus R2 plus R3 sur R1 fois R2 plus R1 fois R3 plus R3 fois R2. دونك هادي هي قاعده. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليكزارسيس هذا. دونك ما عرفتش علاش كاين شي مشكل في الكومبيلاتور ديالنا، ولا ما عرفتش علاش مبغاتش. دونك نعملو 15 3 45. ça reste toujours 0. pourquoi toujours 0 je ne sais pas. دونك حنا عاملين الاقواس عاملين كلشي المهم هادي قاعده كان عليها نجربو هادشي في ديف سي بلس بلس. مي المهم حيتاش ديما هاد كود بلوكس ديما فيه دي بروبليم، ما عرفتش علاش. ماشي مشكل، ندوزو لوطخ اكزرسيس. دونك l'exercice limagique يقولك écrire un algorithme qui permet هاد المرة d'échanger les valeurs de 3 entiers saisis au clavier. دونك هاد المرة ماشي 2 entiers وإنما خصنا 3 entiers. دونك نحيدو هادشي هذا. فوالا دونك int a b c ونزيدو d. هاد المرة نتوما عارفين. دونك حنا غادي نشوفو كيفاش غادي يخدم هادشي. دونك باغ اكزومبل غادي نعطيو لنا واحد غادي نعطيولو 5 b نعطيولو 6 c نعطيولو 2. فوالا نشوفو ليكزارسيس شنو قالنا b خصها ترجع a و c خصها ترجع b و a ترجع c. دونك حنا خصنا b en A en C, je crois. B en A. Non. A en C. A en C ou C en P. C en P. دونك حنا خصنا نعطيو هاد لي فالور. طبعا دي غتكون في اللوري كتساوي 0. لا بروميير دي شنو غادي نعملو؟ دي كتساوي 0. سانو دون كوا يعني شنو كتعطينا هادي كتعطينا بلي دي كتساوي 5. يعني دي كتساوي ا بلوتو. هنا بغيت نعمل دي كتساوي ا. واخا بوي شنو غادي نعمل ا شنو بغيتها ترجع؟ بغيتها ترجع سي. دونك غادي نعمل ا est égal à c. يعني شنو عنيت بهاد لا لين هادي؟ عنيت بلي a est égal à 2. بوي شنو خصنا سي. نو عطينا دابا ان سي. دابا خصنا سي اون بي. سي ايكال بي. سي ايكال بي يعني شنو؟ يعني سي
est égal à 6. Voilà. شنو بقى لنا؟ دونك A رجعت A. دونك A رجعت C رجعت B. بقات B خصها ترجع A. دونك حنا شنو عندنا واحد D كتساوي A. نسبا؟ دونك حنا شنو غادي نعملو B كتساوي D. هادي ترجع هيدا، يعني B كتساوي 5. وهي B رجعت A سي فاليدي، C رجعت B سي فاليدي، و A رجعت C سي فاليدي. دونك دابا حنايا هادشي هذا خصنا نطبقوه في ان بروغرام. دونك premièrement printf saisir A. scanf غادي نعملو scanf. دونك scanf شنو غادي نعملو؟ pourcentage d فيرغول and a. عادو العملية بالنسبة نبداو سي printf saisir b deux points virgule scanf pourcentage d virgule and b. و printf عاوتاني. دونك saisir c point virgule. هنايا point virgule. non هنايا point virgule. très bien. scanf pourcentage d virgule and c و point virgule. دونك دابا غادي نبداو ديك القاعدات اللي كتبناهم تحت. دونك d كتساوي a point virgule. سي صا. d كتساوي a و A est égal à C, C est égal à B, ou B est égal à D. Point virgule. Donc نمسحو هادشي اللي هنايا و نكون بعدا نعملو printf A est égal à pourcentage D, B est égal à pourcentage D, ou C est égal à pourcentage D. saisir A. donc شنو les valeurs اللي عطينا قبيلاتي؟ 6 5 2 je crois même. ما داك لا ما عملتش هذاك، سمحولي. A B C. دونك 6 5 2 ها. دونك شنو قال لك لو بروغرام؟ اول حاجه نفاليديو حاجه بحاجه. B en A. دونك B en A واش عطانا B en A؟ دونك B شحال كانت كتساوي 5. بلاتي A حنا نبداو من A حيت A en C. دونك A رجعت كتساوي 2. دونك سي فاليدي. B en A B رجعت كتساوي 6 سي فاليدي. و C en B كتساوي 5 سي فاليدي. دونك لو بروغرام خدام 100%. دونك هذه هي الطريقه ديال هذا ليكزارسيس. هذه سامبل وما فيها والو. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذا ليكزارسيس هذا. وندوزو ليكزارسيس اللي ماجي. دونك نشوفوا ليكزارسيس اللي ماجي شنو كيقولنا. دونك ليكزارسيس اللي ماجي قال لك écrire un algorithme ou un programme qui permet de calculer la somme de 4 valeurs saisies au clavier. Donc في الاول en utilisant 5 variables puis en utilisant 2 variables. دونك نمشيو نشوفو كيفاش نعدلو هادشي. دونك اون افاس هادشي كامل. نو خلي هادشي هذا مكتوب. نحيدو هادشي هذا. فوالا. دونك printf saisir D scanf pourcentage D virgule and D point virgule. دونك شنو غادي سامبل التقدير ديال 5 فاريابل. غادي نعملو واحد اس وديك اس غادي نعملو كيساوي
A plus B plus C plus D. Point virgule. ونشوفو شنو غادي تعطينا printf. La somme est de point pourcentage D virgule S point virgule. Donc 6, 3, 2, 1, ça donne 12. Donc 6 plus 3 c'est 9, 9 plus 2 c'est 11, 11 plus 1 c'est 12. نعاودوها 4, 3, 1, 2, 1, 3, 4, 7, 7 plus 1 c'est 8, 8 plus 3 c'est 11. Donc هذه هي الطريقة بهاد لي فاريابل. Donc دابا غادي نجربو avec deux variables. On a la somme ديال شحال la somme de 4 valeurs. Donc 4 valeurs deux variables. Donc غادي نمسحو هادشي. Voilà. B غادي نعطيوه 0 comme ça. Donc printf saisir A. وي شوف سم بلي عملت الغلط هنايا. خصنا نعمل هنا قوس وهنا في الاخر قوس وهنا في الاخر بوان فيرغول. دونك scanf pourcentage D virgule pourcentage D virgule and A. فوالا. دونك اول حاجه كنعملو هادي. دونك بوي شنو كنعملو oui B est égal à B plus A. B plus A. Donc, d'abord, utilisons la première variable, je crois. B plus A. D'accord? B plus A. Voilà. Point virgule. D'abord, printf. Saisir un nombre. Scanf pourcentage T virgule and A. Donc une autre fois شنو غادي نعملو B est égal à B plus A. أتقول لي علاش؟ غنقول لك علاش دابا. علاش؟ دونك دابا حنا B لقيناها B زدنا عليها A الأولانية. دابا B غادي نزيدو عليها A الثانية. عاوتاني printf. دابا خصنا A الثالثة. saisir un nombre. Voilà. Scanf. Donc pourcentage D virgule and A. Voilà. And A. B est égal à B plus A. Point virgule. Donc pour la dernière fois, admara غادي نكوبيو كوليو نفس السطر. نعاودو نكوبيو. Voilà. Donc finalement كنجيو كنعملو printf. Oh my god. Printf. La somme est de points. شحال بغينا pourcentage D. Donc pourcentage D virgule and virgule A virgule B. Voilà, كنشدو القوس point virgule. Et voilà, donc on compile d'abord et on voit. Donc saisir A. غادي نعطيولا في الأول 6 3 2 1. Là on réduit. Donc 6 plus 3 c'est 9. 9 plus 2 c'est 11. Plus 1 c'est 12. نعاودوها 1 2 3 4. 1 2 3 4. Donc la somme ça donne 10. Voilà 10. D'abord في un autre exercice غادي نخدمو لا سوم ديال واحد لا سيري اون بوكل باش نفهمو لي بوكل كيفاش كيخدمو. دونك كيف ما كتعرفوا كاين 3 بوكل. كاين اون بوكل وايل كاين دو وايل وكاين فور. دونك حنا غادي نخدمو دابا لا سوم. دونك
على بركة الله نبداو. شنو خصنا نعملو int a فوالا و فيرغول اي و ان. دونك ان شنو هو ان هو لا طاي ديال الطابلو، اي هو لو شحال هو اللي كيبقى يتعاود لو نومبر دي ريبيتيسيون، و ا هو لو نومبر لي نومبر ديالنا printf. دونك printf saisir n. دونك يعني لو نومبر ديال لي زيليمون في الطابلو. scanf شنو كنعملو فيها pourcentage d virgule n. Voilà, donc printf saisir les nombres. Donc حنا كنعملو دابا غادي نعملو لا سيزي ديال لي نومبر، بزاف ديال لي نومبر اون بوكل. يعني نقولو بوكل كيفاش كتخدم. انا غادي نخدم بلا بوكل فور. دونك هنا من الاحسن نقزو ستار. فوالا دونك غادي نخدمو بلا بوكل فور. دونك فور اول حاجه كنعملو فور كنفتحو قوس، ما كنعملوش ديك اللعيبات، ما كنعملو والو. بروميير دي شوز كنشبرو نوتخ اي، يعني ماين غادي نبداو. بيان سور غادي نبداو من زيرو هاد المره، ات ايكال زيرو. فوالا بوي فوقاش هاد البروغرام ديالنا خصو يوقف. دونك اون فوا اي تكون صغيره من ان، دونك غير تكون اي صغيره من ان لا سيزي توقف. دونك اذا طابينا 5 فاحنا غادي نسيزيو 5 ديال لي زيليمون، طابينا 6 غادي نسيزيو 6 ديال لي زيليمون. فوالا وهنا اي بلس بلس كتبقى انكريمونطا. دونك دابا كنفتحو هادو كنعملو سكانف pourcentage d virgule a. فوالا غير خصنا نعملو and. فوالا دونك دابا غادي نكومبيليو ونشوفو سيزير ان 3 1 2 3. فوالا دونك كنقدرو نسيزيو لي زيليمون. دابا حنا شنو بغينا من هاد ليكزارسيس؟ بغينا اون سوم. دونك شنو غادي نعملو s est égal à 0. فوالا كنعملو s est égal à 0 بوي نعاودو فور اخرى فور i égal à 0 i صغيرة من n i بلس بلس. فوالا نعملو هاد نفتحو هادو، ضروري تفتحو هادو لي زاكولاد، لما فتحتوهمشي طبعا فور ديالك ما غاديش يخدم. شنو كنعملو s est égal à s plus a. فينالمون كنخرجو من لا بوكل. شنو كنعملو printf كنعملو لا somme et de point pourcentage t virgule s كنعملو بوين فيرغول. كنكزيكوتيو كنكومبيليو نكزيكوتيو. نعملو حنا شحال؟ نعملو سي نومبر 1 5 9 8 4 2. Donc la somme est 12. La somme est 12. Donc كاين شي غلط دابا نصحوه. عند لا somme ديما كتخرج 12 عاوتاني. فهمتي لي ما كومبيلاتورش عندو معايا، مي بون غادي نشوفو فين هو الغلط. نعملو 3 1 2 3. La somme est 9. Donc 3 plus 3 c'est 6. ما عرفتش علاش هدا كيعمل الضرب ماشي. دونك اس هي هادي 0 زائد ا الاولانيه بوي كيعمل ا الثانيه زائد ا هاديك. ما عرفتش فين هو الخطا، حيت اصلا ما كاينش الخطا. 1 2 3 9. دونك 1 plus 2 c'est 3 خاص عطينا 6 ماشي 9. وي خاص عطينا 6. دونك صراحة لو بروغرام هو هداك int. نجربو نعملو فلوت، بوسيبل يكون الغلط من فلوت. دونك فلوت s égale à 0 واخا ما عندهاش حتى علاقة، مي بون نجربو. دونك اون كومبيل
non لا. دونك 3 1 2 3 سي 0. هاد المرة لا سوم كتعطينا 0. خصنا نموديفيو هنايا سيدي أول حاجة. دونك لا سوم 3 1 2 3 سي 9. نفس الحاجة كتعطينا لا سوم اي 3. بوركوا لا سوم اي 3 معرفناش علاش. دونك حنا كيفما هكدا كنعملو اس est égal à s plus 0 و s نقدرو نعملو هنا حنا 0 بلس ا باش نخرجو من باب واسعة. خلي هكدا فلوت نعاودو هاد لا لين هادي. داكوغ دونك 3 1 2 3 لا سوم est 3. فوالا دونك شي غلط غالبا غادي يكون في لو بروغرام حيتاش في كومبيلاتور بلوتو حيتاش لو بروغرام راه هو هداك ما كاينش شي غلط. تخدم بهاد الطريقة هادي. فوالا كتخدم بهاد الطريقة هادي غير كاين ان بروبليم في لو كومبيلاتور ديالنا وصافي ما عرفتش شنو جا. دونك 3 1 2 3 9. دونك فوالا دونك مشكل في لو كومبيلاتور ديالنا مي هذه هي الطريقه اللي كاينه. هذه هي الطريقه اللي كاينه. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذه. دونك باش نشرح لكم اكثر دونك كنشبروا اس لو بروميير اس ديالنا حنا عطينا اس كتساوي 0 بويسك حنا عطينا اس كتساوي 0. دونك اش كيوقع باغ اكزومبل كانت لا بروميير فالور هي 3 دونك 3 كتزاد على اس كتزاد على هادي دونك كترجع على سوم كترجع كتساوي 3. شنو كنشبرو ديك الساعه 3 كتزاد على هادي اون اوتر فوا على لا دوزيام فالور 3 بلس باغ اكزومبل عندنا 2 كترجع 5 اي انسي دو سويت. دونك فحال هكذا كيخدم لو بروغرام. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد التمرين هذا. اذا كان هذا هو الفيديو ديالنا على التمارين ديال لونكاج سي. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي هذا. اذا نتلاقاو فيديو اللي ما جاي. السلام عليكم.